كفايه مولات بقى يا جماعه، ما تيجوا نغير جو في العيد ده ونرجع تاني للجناين والعجل. الميريلاند رجعتني سنين لذكريات الطفوله، والاول مره من زمان احس اني مستمتع بوقتي بجد. جربت الزيب لاين لاول مره في حياتي واتبسطت جدا، بس اللي بيخلي الوقت ده احلى لما تبقى مع حد من صحابك. المغامره بيبقى ليها طعم تاني. ومن اكتر الحاجات اللي فرقت معايا اليوم ده ان ركبت عجل تاني بعد سنين، وكمان جربت السكوتر الكهرباء ولعبه الطور اللي محدش بيكسب فيها ابدا دي، وقلت اجرب العب الباليرينا بس كانت صعبه جدا للاسف. وعلشان اقدر اكمل اليوم كان لازم اشرب قهوه، فطلبت قهوه تركي من بيرفكت كوب، والقهوه كانت حلوه جدا. وبعد القهوه لعبنا بلياردو وبينج بونج وكمان بورد جيمز، وكان في العاب تانية كتير. وبعد المجهود ده كله كان لازم نرتاح شويه وناكل، فطلبنا فرايد تشيكن من ايوا. جربنا سندوتشين من عنده اف 16 وتشيز تشيكن. السندوتشات كانت حلوه جدا، وصدقوني لما اقول لكم براندات كتير ما بتعرفش توصل للكواليتي ده، واسعارهم كمان مناسبه. الميريلاند مليانه سبوتس للتصوير، واكتشفت ان في لوكال براندز كتير بتروح تصور منتجاتها هناك. خلاصه التجربه ان اي سن هيروح الميريلاند هيتبسط جدا وهيقضي وقت ممتع وما يتنسيش. اكتبوا لي بقى في الكومنتات ايه الخروجه اللي بتتبسطوا فيها زي خروجه الميريلاند. انا مصطفى بسيوني، ودي كانت اول حلقه من سلسله ما تيجوا نغير جو.